مليح بحال العادة. هانتوما هانتوما، لا ما تهرش، خلي السلعة غادا مليحة بحال هكا. الله يرضي عليك خويا، عندنا المليح. تحياتي لهشام المسرات اللي زارنا، واحلى تحية للطاقم ديال الدوزان كامل، واحلى تحية للناس الزوينين، وتحياتي لولاد الشعب، وديما الشعب ومغرب، ديما مغرب. هاتشا خويا الطيبات، خويا عاوني اجي دخل الطيبات. عزي داك الصغير، عزي داك الصغير. مهرس عندك هنا. علاش اخويا ديال، علاش اخويا ديال هذاك الشعري؟ يلاه يلاه تهرسي. لا لا، كانت مهرس الشاب. الله. قلبك قلبك واحد اخرى قلبك. هكا خالد. المليح. ديما المليح. الله يدير الخير. خويا جديد الوالي قطع، الله يجزيك الخير. مصطفى، اش داكشي اخويا؟ هادشي اختي صيت هاد الحويتات هادو اختي. هذا الستاك اختي ديال les espadrilles، هذا هو الجديد عند عبد مصطفى، جيت تشوف. هاتي اختي gris، هذا commande واحد. ها عزيز شي، هذا commande واحد. هذا شنو؟ هذا الشويه ديالك عزيز. بقينا haut de gamme بحال العادة اختي، وزيدي عندي عندنا المليح بحال العاده. احلى حي شعبي، احلى حي مرشد، احلى اختي سكينه، احلى خالتي خديجة. الحمد لله، حنا عائلة مع بعضياتنا خدامين. عائلة كبيرة. كنتعاونوا. هو كبير، حنا عائلة صغيرة كنتعاونوا مع بعضياتنا. اللهم لك الحمد. تحياتي لعائلتي الكبيرة اللي كانت في تاريخ، وكتجي عندي من اي تراب بلاصة كتجي تعيش وتضرب عندنا عائلة haut de gamme. جيتك اختي هاد الستيكات ديالك. تبارك الله. ها. تبارك الله، هادشي مليح. اللهم بارك. كنوجه تحية لكاع الناس اللي ما عمرهم عرفوني وكيشجعوني، تحية للناس اللي ما عمرهم عرفونا وكيشجعونا. خلينا من النفاق الاجتماعي وخليني من بنادم كيعطيك الضحكة الصفراء. تحية للحباب وتحية للشرفاء، وتمنى عليك يا صاحبي تا حاضيني انا باقي ما درتش لاباس يا صاحبي. نعم الشيطان يا صاحبي، نوصيكم الاخوان حديهم مع اللي في جنابكم. راه بنادم، راه الرسول عليه الصلاة والسلام كانوا كيصوروا مع المنافقين، فهمتي ولا لا؟ راه ماشي اللي يضحك لك السن، يضحك السن والقلب فيه خديعة. واذا رايت انياب الليث بارزة فلا تظنن ان الليث مبتسم، راه باغي يفترس امك. والله تحية للحباب.